إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا فانظروا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من التجارة والله خير الرازقين. जज़ाकल्लाह। ये थे अब्दुल्ला राशिद जो कि आपके सामने तिलावत कुरान पाक